عندها شبكه في الشارع اللي ورا. شبكه في الشارع اللي ورا؟ ده انت هتاكل ايه ده؟ استنى زي ما انت ما تتحركش، ايه اللي بيمشي عليك ده؟ ايه ده؟ زي ما انت ما تتحركش. شايفه يمشي عليك كده؟ هي دي مصر. مصر ايه؟ انت ماشي على الحيطه ليه؟ ايه اللي ممشيك على الحيطه؟ وتبص عليا من خرم الحيطه؟ انا ببص عليكي من خرم؟ هو انا لو بصيت عليكي من خرم هشوف ايه انا؟ مش عرفني. ده عشان ابص عليكي عايز فجوه زمنيه عشان اعرف اتفرج. انت بترد؟ انت بترد يا؟ مش ب... مش مش وربنا لو افرج عليك الدنيا تعالى لي هنا. انا مش بعاكس. تعالى لي هنا. انا كنت طالع على العماره ما... انا ما اعرفش انا مشيت عليكي مش عارف فكرتك بقيت العماره. ما عرفتش انك بني ادم لما غرست لكن غير كده انا والله مش عارف. انا هعرفك اني بني ادم. تعالى لي هنا اهو. تعالى لي هنا اهو. ما تمشيليش كده. اقف هنا. وربنا انا نادي لك يا ابني. ليه؟ واد يا سنجي انت يا ولي. ايوه يا اما. خد يا. في ايه يا اما مالك يا اما؟ مين مزعلك يا اما؟ امك بتتشتم وتتهزى وانت لسه عايش ما موتش. وده مين اللي هزى امي وانا لسه عايش ما موتش؟ الحزين ده. اوعي وريني الحزين. خش. فيها حزين. انا مش حزين، امك اللي حزنتني لكن انا عارف. انت مالك ومال امي يا؟ مش ما انا مش عارف ان انا مش عارف انا مشيت عليها والله فكرت. ايه مشيت عليها دي التعبيط؟ يعني ايه مشيت عليها؟ مشيت عليها كهضبة عادي يعني انا بمشي على الاشياء. البيت كان بيعاكسني. بيتعاكس امي؟ انا عاكس دي. ايه يا اخويا مالها دي؟ ما هي قمره ايه؟ ده انا بعكسها. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ قله الادب دي. خلاص في ايه؟ عايز ايه؟ مالك ومال امك؟ امك اللي انت جاي هنا تعالى نتفق انا وانت ونضرب امك. لا يا عم مش هضرب امك، مفيش حد بيضرب امك. انا مش قصدي هي فهماني غلط بقى ومشي الموضوع. لا تعالى مشي الموضوع. ايه التعبيط؟ تعالى كده ده انا هولع فيك دلوقتي.